اهل مدينة الصدر، هنيالكم على هذا المطعم اللي يشتغل على الجوزه. يابا، مطعم الدوب شو مسوي بالمدينه؟ حبيبي مجتبى، كل خير مسوين. خبرة الدوب 20 سنة بالمشاوي على الفحم، وأول شيء نبديها دجاج على الفحم. والشيء الثاني راح نخليه شيش طاوق. وراها الأجنحة. لكل عشاق العرايس. أطيب عرايس بالمدينة. ومطعم برجر الدب يقدم أصناف كلش متميزة، مثل هاي الصينية اللي تحتوي على أربع أنواع تمن، وأكيد مستخدمين أجود أنواع التمن. وتتخلى على هاي الصينية أم العراوي ثلاث أنواع دجاج: المندي والفحم والشوي. وهسه اجى وقت نجرب الأكل. أول شي راح نبلش بيه الدجاج، وجودة الدجاج المستخدم والصلصات اللي عايفيه على الدجاج تفوتكم. وهذا هو طبق شيش الطاووق، سعره 8000، ويجي ياكل هاي الإضافات. وما تكمل العرايس الا ويا دبس الرمان. وهذا اغرب شيء عندهم، عرايس بالقص. والصراحة مطعم برجر الدوب كان المطعم الوحيد اللي يقدم هاي الأكلة، وأكيد الأسعار مالته كانت كلش مناسبة، وتوصيل موجود سعر 1000 دينار، وللمناطق القريبة سعره يكون مجاني. اليوم أنا كنت يم مطعم برجر الدوب اللي صاير بالمدينة بقطع 57 مقابل محطة الأطفاء.